عزيزي، هذا البث ليس فيه صعود، هذا البث ليس فيه صعود. عزيزي، الولاية التكوينية ذكرناها سابقا، الله أعطى أهل البيت سلطة على كل ما في هذا الكون. هل هناك رسالة عملية محفوفة بالروايات؟ مو ببالي، ممكن اكو بس مو ببالي. هل يجوز أن أنام وأنا مجنب؟ توضأ أو تمضمض أو اغسل وجهك، ماكو مانع، ماكو مانع. الكراهة أنه تنام بدون أن تفعل شيء من هذا. عزيزي، اقرأ كتب الشيخ علي آل محسن، يمكن كتاب اسمه ما هو إمام زمانك أو من هو إمام زماننا. ما هو الدليل الشرعي للاجتهاد عزيزي؟ القرآن والسنة والعقل والإجماع والسيرة. والسيرة. ثبت غير عزيزي، أجبناه. اقرأ كتاب الشيخ علي آل محسن عزيزي، اللي يقرأ كتاب عن الإمام المهدي سلام الله عليه. ليش ما تعترف بالقرآن؟ إذا واحد مات وهو مجرم شنو ما بيه مصير، ويغسل وتنتهي الغسل مالته، ينتهي خلاص بعد. يجب عليه من يغسلونه غسل الميت، ويجزي عن غسل الجنابة. الغريفي هذا البحراني عزيز، عبد الله الغريفي البحراني.